السلطان الرجيم. شيطان شعري زارني فجن إذ رآني، أطبع في ذاكرتي ذاكرة النسيان، وأعلن الطلاق بين لهجتي ولهجتي، وأنصح الكتمان بالكتمان. قلت له: كفاك يا شيطاني، فإن ما لقيته كفاني، إياك أن تحفر لي مقبرتي بمعول الأوزان. فأطرق الشيطان ثم اندفعت في صدره حرارة الإيمان، وقبل أن يوحي لي قصيدتي خط على قريحتي: أعوذ بالله من السلطان.